السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. اللهم تقبل منا صالح القول والعمل، تجاوز عما فيه من العيب والنقص والزلل. أسأل الله لي ولكم صلاح القلب والقول والعمل وصلاح الظاهر والباطن. والحمد لله الذي بلغنا وإياكم هذا الشهر الكريم والموسم العظيم، وأسأل الله أن يجعلنا وإياكم فيه من الفائزين ومن عتقائه من النار. والعبرة أيها الكرام ليست بإدراك هذا الشهر، فكثير الذين أدركوه وسيدركون غيره، وإنما العبرة ماذا سنودعه في صحائف أعمالنا في هذا الشهر، وماذا سيراه الله تبارك وتعالى منا. والمتأمل في حديث النبي صلى الله عليه وسلم لما رقى درجات المنبر فأمن على دعاء جبريل كان مما أمن عليه أن قال آمين على دعوة جبريل حين قال رغم أنف من أدرك رمضان فلم يغفر له. من يتأمل في هذا الحديث يجد أن من إشارات ودلالات هذا الحديث أن الحالة الطبيعية للعبد المؤمن إذا أدرك رمضان أن يغفر له، وذلك لكثرة ما أودعه الله في هذا الشهر من أسباب المغفرة وأبواب الرحمة. فمن أدرك رمضان وانقضى عنه رمضان ولم يغفر له فقد استحق دعوة جبريل التي أمن عليها النبي صلى الله عليه وسلم. ومن أعظم أسباب الرحمة والمغفرة في هذا الشهر الكريم هو كتاب الله تبارك وتعالى، الكتاب الخالد المعجز. والعلاقة بين رمضان والقرآن علاقة وثيقة ومضطردة. من جوانب هذه العلاقة أن رمضان هو الوعاء الزمني الذي احتوى واحتضن نزول القرآن الكريم، وبذلك شرفه الله تبارك وتعالى على إخوته من الشهور. قال الله شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، فلما عرف برمضان عرفه بإنزال القرآن، ولم يعرفه بعبادة أخرى حتى بالصيام، وإنما عرفه بإنزال القرآن، فكان ذلك تشريفا له. ومن جوانب العلاقة بين رمضان والقرآن أن جبريل عليه الصلاة والسلام كان يدارس النبي صلى الله عليه وسلم القرآن في رمضان في كل عام مرة، فلما كان رمضان الذي قبض بعده النبي صلى الله عليه وسلم دارسه جبريل القرآن مرتين. ومن جوانب العلاقة أن الله جعل الصيام والقرآن شفيعين للعبد المؤمن، كما في الحديث أن القرآن يشفع للمؤمن وأن الصيام يشفع للمؤمن في الآخرة، فيشفع له الصيام بأنه حرمه الطعام والشراب، ويشفع له القرآن بأنه حرمه النوم بالليل، فيشفعان للعبد المؤمن. هذا الكتاب الخالد المعجز الذي أراد الله تبارك وتعالى له البقاء والخلود، وعهد بحفظه إلى ذاته العلية، ولم يستحفظ عليه أحدا من خلقه، كما استحفظ الأمم السابقة على كتبهم فضيعوها. قال ربنا تبارك وتعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. هذا الكتاب المبارك كساه ربنا وجمله بالأسماء والصفات، فجعله كتابا عزيزا، وجعله كتابا كريما، وجعله كتابا مجيدا، وجعله كتابا مباركا، وجعله نورا، وجعله هدى، وجعله رحمة، وجعله روحا من أمره تبارك وتعالى. وقد أودع الله في هذا الكتاب المبارك الكثير من الخصائص. أذكر نفسي وإياكم بثلاث من هذه الخصائص. الأولى أن الله أودع في هذا الكتاب المبارك كل ما يحتاجه الناس في دينهم ودنياهم، في الدنيا وفي الآخرة، إما تأصيلا وإما تفصيلا، كما قال ربنا تبارك وتعالى ما فرطنا في الكتاب من شيء، على تفسير من فسر لفظ الكتاب في هذه الآية بأنه القرآن. وقال مخاطبا النبي صلى الله عليه وسلم ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. وهذا من لوازم كون القرآن هدى وهداية للناس، أن الله ضمنه كل ما يحتاجه الناس. من الخصائص في هذا الكتاب المبارك أن الله جعل له سلطة وسطوة على القلوب. آيات هذا الكتاب المبارك هي السياط التي تقرع بها القلوب.
ولذلك كان تأثير القرآن على الصحابة رضي الله عنهم، بل امتد تأثيره إلى المشركين، بل امتد تأثيره إلى الجن، بل امتد تأثيره إلى الحيوانات. شواهد تأثير القرآن على المشركين كثير في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. لعل من أبرزها قصة عتبة بن ربيعة لما جاء يفاوض النبي صلى الله عليه وسلم وعرض عليه أمورا 4، قال: إن كنت تريد ملكا ملكناك فلا نقطع رأيا دونك، أو تريد مالا جمعنا لك من أموالنا ما تشاء فاختر منها، أو كنت تريد امرأة زوجناك، أو كنت مريضا داويناك. فلما فرغ من هذه الأمور قال له النبي عليه الصلاة والسلام: أفرغت يا أبا الوليد؟ قال: نعم. فلم يتولى الرد عليه من تلقاء نفسه، وإنما قرأ عليه من كتاب الله تبارك وتعالى، وقرأ عليه سورة فصلت حتى بلغ آية السجدة: حاميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلم، حتى آخر أو حتى بلغ آية السجدة. لما بلغ قوله تبارك وتعالى: فإن أعرضوا، والخطاب للنبي عليه الصلاة والسلام في شأن كفار قريش، فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود، أخذ عتبة بن ربيعة يده فوضعها على فم النبي عليه الصلاة والسلام وجعل يمسك فمه ويقول: ناشدتك الله والرحم، ناشدتك الله والرحم، يعني إلا تسكت، لأنه يعلم أنه حق وأنه صادق. لما عاد أبو الوليد، عاد عتبة بن ربيعة إلى زعماء قريش الذين انتدبوه لهذه المهمة، وهذا شاهد التأثير، قالوا: والله لقد عاد أبو الوليد بغير الوجه الذي ذهب به، وكاد أن يسلم لولا ما سبق في علم الله تبارك وتعالى وقدره. الجن لما استمعوا قراءة النبي عليه الصلاة والسلام أخبرنا الله عن ذلك في آخر سورة الأحقاف وفي مطلع سورة الجن، أنهم استمعوا إلى قراءة النبي عليه الصلاة والسلام، حضروها وأنصتوا واستمعوا. شاهد التأثير أنهم ولوا إلى قومهم منذرين، قالوا: يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. تأثيره على الحيوانات كما في قصة أسيد بن الحضير لما كان قائما في جنح الليل يصلي، وكان بجواره فرسه وابنه يحيى، فلما قرأ تحركت الفرس فخاف على ابنه فسكت، فلما سكت سكنت، فلما قرأ تحركت، فلما سكت سكنت، حتى خشي على الغلام. فلما أخبر النبي عليه الصلاة والسلام أخبره أن الملائكة جاءت تستمع إلى قراءته، ولذلك تحركت الفرس. أخبرنا الله أن هذا الكتاب لو أنزل على جبل، لعظمة هذا الكتاب وقوة هذا الكتاب، أنه لو أنزل على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله تبارك وتعالى. هذه كلها شواهد على تأثير القرآن الكريم. من خصائص هذا الكتاب أن الله جمع فيه بين المعجزة والمنهج. كان من سنة الله في إرسال الأنبياء السابقين إذا ابتعث رسولا إلى أمة من الأمم أن يعطيه معجزة تكون دليلا له وبرهانا وحجة له عند قومه، ويشفعها بكتاب. المعجزة منفصلة عن الكتاب، فموسى عليه الصلاة والسلام معجزته اليد والعصا وغيرها، وكتابه التوراة الذي هو منهجه ومنهج أمته. وعيسى عليه الصلاة والسلام معجزته إبراء الأكمى والأبرص وإحياء الموتى، ومنهجه الإنجيل. فلما بعث النبي صلى الله عليه وسلم جمع الله له بين المعجزة والمنهج، فمعجزته الأولى هي القرآن التي تحدى الله بها قريش وتحدى بها فصحاء وبلغاء العرب أن يأتوا بسورة، أن يأتوا بمثل القرآن فعجزوا، أو يأتوا ب10 سور فعجزوا، أو يأتوا بسورة فعجزوا، وهم أعجز أن يأتوا ولو بآية واحدة من مثل كتاب الله تبارك وتعالى. ومنهج النبي صلى الله عليه وسلم هو القرآن الذي جعله الله هدى له ولأمته من بعده. لمثل هذه الأمور كان من هدي النبي صلى الله عليه وسلم الحرص على تلاوة القرآن الكريم على الناس وإسماع الناس القرآن. ولذلك لما عدد الله مهام بعثة النبي صلى الله عليه وسلم جعل تلاوة القرآن هي المهمة أو المهمة الأولى. قال: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته.
وامتن عليهم فقال: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا، وهي استجابة لدعوة إبراهيم عليه الصلاة والسلام لما قال: ربنا وابعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياتك. قال الله للنبي عليه الصلاة والسلام: وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه. هذه بعض الوقفات العامة مع هذا الموضوع ومع علاقة رمضان بالقرآن الكريم. هذا هو شهر رمضان، دونكم القرآن، عيشوا معه، اقضوا معه الليالي والأيام، تعلموا هذا الكتاب المبارك، فإن السعيد من فرغ الله قلبه من الشواغل وصرفه إلى كتابه العظيم. أسأل الله لي ولكم العلم النافع والعمل الصالح. أقف عند هذا الحد، والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.